فمنين كنمشي لشي مطعم تركي او شرقي وكنشوف هاد الوصفة هذه كتحمقني، واليوم غادي نشارك معكم السر ديالها وكتجي يا سلام عليها. في الاول المنظر ديالها غادي يجيكم غير طبيعي، لكن منين غادي تذوقوها فغادي تعجبكم بزاف بزاف. كتعجبكم الباربا، كيعجبكم الياغورت، غادي نديروهم في واحد الوصفة اللي اكثر من رائعة. فغادي تاخذوا الثومه، ما كتكتروش، كتاخذوه واحد الفص صغير وغادي تجيبوا واحد المقيله صغيرة غادي تحكوه في الجهة اللي كتكون رقيقه، وكتجيبوا زيت الزيتون. اللي ما كيبغيش زيت الزيتون يدير زيت نباتي، لكن زيت الزيتون كيعطي مذاق رائع مع الثومه. هنا درت ما يعادل واحد الملعقه كبيرة، وكديروا الكمية اللي بغيتو، كنديروها فوق النار كتشحر، فبسرعه كتوجد معنا. الباربا او الشمندر كنحتاجوها مسلوقة. بالنسبة في المغرب فكتاخذوا القبطه، كتاخذوا منها واحد جوج حبات كبارين بهذا القوام هذا، وكديروهم كيتسلقوا في الكوكوط بالقشور ديالهم، ومن بعد كتخليوهم كيبردوا. حنا هنايا عندنا في المانيا كتباع هكا واجدة مسلوقة، هذه هي اللي كتكون متوفرة عندنا وكتكون باردة. كندوز وكندوزها في الحكاكه في الجهة الغليظة، جوج حبات راهم كافييننا وغادي يديروا لينا كمية كثيرة اللي غادي تقد الاسرة كاملة وكتجي رائعة. هنا من بعد ما كنحكوها كنزيدوا عليها علبة ديال زبادي طبيعي او ياغورت طبيعي، يعني بدون سكر بدون نكهة. كنضيفوا عليه الثومه، فما كنخليوهاش كتحمر بزاف، يعني هذيك التشحيره الخفيفة. الملح على حسب الطلب، كنديروا رشه خفيفة ما كنكتروش. والعصير ديال الحامض كديروا الكمية اللي بغيتو، انا هنايا درت العصير ديال نصف حامضه. في هذه المرحلة كنخلطو مزيان مزيان. المكونات كتكون باردة باش كتقدموه بارد في هذه الحرارة كيجي يا سلام عليه. وكنبقاو كنخلطو حتى ما كيبقاش الياغورت او الزبادي اللون ديالو ابيض، كتولي عندنا واحد الصلصه اللي كتكون وردية اللون بهذا القوام هذا. فوق كنجيبو المعدنوس. بالنسبة للمعدنوس كديروا الكمية اللي بغيتو وكنقطعوه غير بهذه الطريقة بالزربه، ما كنفرموهش. هنايا اختاريت انني نقدمها في صحن طويل، كديروها في صحون فردية اللي بغيتو على حسب التقديم اللي بغيتو. وكنجيبو معلقه بهذه الطريقة كنفرشوها، كنديرو فحال خطوط حتى الشكل ديالها كيجي جميل في التقديم. وكنجيبو المعدنوس ديالنا وكنرشوه عليها من الاعلى. اللي بغى يخلطو معاها حتى في التخليطه اللي درنا، الاختيار كيبقى لكم. حتى هكايا من الاعلى كيجي زويون وكيعطي واحد المنظر زوين. الا عندكم شوية ديال الكركاع، غير شوية، 4 الحبات 5 راهم كافيين، كنضغطوا عليهم بالسكين وكنزينوا بهم على طريقه المطاعم. وها هي اروع سلطة باردة بالبربه والياغورت على طريقه المطاعم. بالصحة والراحة، الى اللقاء.